ستما يمناين نغدي مزران نتبادوتي المتمازيغت غادي يوتوبري غادي ونقارخ واخا ارتقلغ زعما يسراد لي يسراد تخدم شكون ما كان تخدم تبادوت القناة غادي تفعل لي شي ستينين تاكتيفي ست فرانسيست يعني دار جوجل ادسونس الكورتسين كليسنيغ الخيرات نغيكيسي عامين القضية التكنولوجيا الإعلامية نغيكيسنتي عامين وكان مدن ليد مالكار نكي لو مود باس نغد أول لي سرات تفريت غماس لي سرات كشمخ القناة جلايل وقلت لي غنبدل ما يعني يسكر حقا نسكر مدن لي تسكر القناة لي تقاورخ بدلنت سكرنيات يا السر يعني يا الستر نغدي الطلب وزنت من بعد وقع كرا مهم غاد لابد نولي اسيسن نعاود نسخ روايات فوق دوكا القناة يضنيور تينتان غير يروي يودر الخيران باش نقولو عليه غير ما يغني غادا كيما خشنية نعاود نصفضيات نعاود المهم ما غادي يوي نكني نكوريكي أو التسنون غد الهدفين والقسط طنزغ وي يطرق لي سني هكا يقولن واللي أبونينين باش أتزيق السيات الواتيرا يقولن أتسكر غدا ديناصور نسكر غدا مدني عضني سدروغ أشنو باش غدا هاد عمق البحث د المسائل ديالي تينيغ ما كاين باس نقني راه نزيد يصغي كان نتغليني تاع ركن ريات وركن سلايات وريقول تسرغ طماولا يقرن نكون راه كان 300 تبرات دون زقوم اللي كاين غنغد الهم اللي كاين اتنصفغ ادوري الدوغي كان وكان غا صدري غدا غدي ونمكار فتغوسان ونوخليش اللي لا نغماس نماشيش ما نزرفت نغد الصحراء ليش فلاش يساول ويقلينو البنسير ولا الفلاش يساول يساول في يغواغن نغد يمغصان نغد غاي اللي فرادني تيسليت لي وكشوض نغد الدومية اللي سايسن تيني نستغرب نغد المونيكا فرانسيست المونيكات الكراكيز عسكرين دزاير نيغ يساول الفلاس والبنسير يساول الفلاس المدة اللي غدك شمنا سطنطان الفلاسينا اشكون تاورا باعها يساول بزاف في المسائل زود تختي دار فلاس نتي يساول غير زود المسائل اللي كانين اللي غوري اللي ميك النقد نغد أزراو نغد أرزو نغد تيغاوسوين اللي غيلا وفران ورا فلاس نتي يساول بهران غد تسرتيت لي قرن نتا يساول زود غايلي سني زود فرتي نتا فتغلال يمسوتنا أعياد نغد راه يساول راه يميك ولكن لابد لكشي شكل تسرتيت نغدا أيما في تماكيت نغدا أيما فكران تغاوسا اللي كان سميتو اللي كان أنزقوم وفكان تكان زقوم ينامور تكا أنزقوم أنامور نغدا أنزقوم نتماكيت نتمازيغت وكان غير غيشي غادي يختار صور الخفق اللي اسميتو غير اللي غيساول فغي تينتا شوية توقت في غنى الفيديو غير نداغ يا تبادلت نغديت القناة تسخر داغ المقرز ولا سيدنا لبعض مدناتي إنرا البنسيري يسقراسي فعلاسي يسقراسي يقهرت تا بوطازيت وليت تسن تا غير أيرقم رقمات يرقم ملي كان يرقم سولا يتسبو زورانا ما يسنو يسنو زوار اللي كان اللي راه دثمون اللي راه يقماسيان
يا نغولي يا وبثرو نغدا فشكو ينتلن ولا سي السيم تيغنو نغدا تيغلف غمس الكريون تغوسا اللي نتلن وهو نتا يغرا يسبو بنادم راسي تسبو مباشرة نغدا راسي تقصد نتا غايا غنورسو ليكي زوار ولا ينظم ولا وانا نغيلي نوميا وليكي انيا وكان نتا وفيختنا ورقيت تفريجغ فعلا شكون زادو نتا زون دوان لي ديسي سكرنا المقارنة غراديوان ما اختي سقسا غير مراسينا زود سقسينس زود غير لي راسين تا كان يدات الناس قطانيا اللي غدار البيضاء والبنشريات غدار البيض بطاطا يا ودي هات الدار البيضاء وماركانك اللي ختيلكم يسموت شكون غير بوجادي بلدي واللي دان يقولنا غير الميت يموت الله اعلم ما يقاد ما يولاد ما يديكا إنا كيف كيزد البحر ومارك ما انا معرق يا هو والي الدم وتيتفيلت قصص نا تملا نربي فلانينا وإلا دا غواد غاريميك شكون قال لي سنيها وزاد سويت يا ونازور نغد كرا نغد أمارق باتي لاقيس يليقيس الروايس يلاقيسني يليقيس وزاد كاويها أي واحد يوص ربي يكويان تنيخت ونحسد حتى يان ورنكت حتى يان وفلاخت اللي تغننت كرانيان ونشري كدا حتى يان كران نتاع داويت ولا كران العداوة ولا كران الحسد ولا كران إنما قول الحق واجب يقال واجب اللي قالت لك وفرض التنيت اللي قال الحق صافي وكان وانا جلسنا قلنا الحاج بالعيد الحق يشدايا انت الترين الحق يشدايا انت التنين والترين مدن وانا كان يقالوا الحق ريت تناول الحق ريت تظل الدين الحق يكمل الايمان انت خطا غيلا سكرو كان كي برحو كان وانا راه يغوي البريح يغويت وانا التريغو تا ياسر صربي وانا كذا شنو شكادي فولكيد وشنو خريقات تسعيش شكون ريقي هاد كان ولا شكون جلسني غمس القضية اللي غدر غنزروين السحل واللي غوري اللي ميكيمان غد نروح نتمازير الناس إخصت نغتاتي الحديثة بقوس أنني لاقيش وقتلوا من لا غيرة له واللي غورت للغيرة نغد ديمان نغد النفس نغد تينخار عيني كنسخر عند خوسة تسخر واللي غور لي نتنخار ندرسم حتى درت سكلت الكيسي اللي خارنا كان تي أمزروي المغرب نزري هادوكيس تنزرو في تخاف تيدني وي غير غايلي كيسي وقعان غايلي طران غيلا تفرج خاصة نتا ما القناة نغد سبادوت من فرنسا سيمراو دكوز نغد فرنسا 24 نغد فرنسا 24 إلا كيسيو موريتاني دياونا فالن الجزائر اللي بدا التنيان هو اللي كانين عداون غا شكون تني درسنا العقلية اللي بدا تقديمت ونقني ورقين العدون غير الجزائريين غير يتماتنا ولكن أمكريس مادا غيلا اللي يغدو اللي لانين أمكريس يقاوي نشيش يقاوي جبهة التحرير ما يسمى بالحركة الوطنية غير اللي يسمى الحركة الوطنية على المغرب حزب الاستقلال وين نحكم ليه اللي روين نتا شمال افريقيا وين سينان قالوا قلت لي غير وين غاينا مزنطني المسائل نقرا تسمى فين تزروت فين موريتانيا فين اصلا هما قرا وين ولكن يسفوق لي نضي النرزي نضي الصفرحي وموريتاني غدزاري شوي في كياس إناس ودي تشد كواس والكي القضية اللي نسامراو السبعينات اختو سيت درتي اخت تسكرت هكا تيبادل الأنظمة يبادل القانون يبادل المدن تبادل التسرتيت
وما ضال تسد الناس رتيني تفهمش الحركة التحررية ما خزاوش شارك غير ما خرج شارك غير ما خرج كيكراسن مزيان التشفيس إفخايا الصابون كأن موريتانيا ليس ولي مغربي فعلا مسكينة ديال موريتانيا نكني نتهم ولا حتى الجزائريين غلسني زندوقين كيغيبضان هادو الريخس هاديك الملخص سوا لي سني القضية والبنسير يا تاغيساو في تنزروفت شكون إلا ما يوسين اختلينا نويض تزنف تا كانت لي كانتو الزوار اللي سني زريخت تديتا إلا ما ستيفيجين هاد الصحرا في شاوروه الصحرا يا اللي ما كان في يا نغولا غيسي ساول غلي غينا يا عساوي اللي ديك شمنا أشكو غدا كشمنت طنطن الناس يا عساوي اللي ديك شمنا راه قلميم مقارديتو سيتا الفاين بنكال سيدين بن عيسى راتني بلاد نوان الشيخ ولا يرزن الصندوقنك يا عساوي اللي ديك شمنا راه قلميم مقارديتو سيتا الفاين بنكال سيدين بن عيسى راتني بلاد نوان الشيخ ولا يرزن الصندوقنك واسي الجزائر سنتي خطكشمت كي ولا البوليزاريو كي خطكشمت ولا الجزائر هذا قلي نكني الحسن الثاني تيجي تملا نربي فلاش راه كش راه شتيويت 2000 وسكرات نقولوش العسكر المغرب دو قلينوس الشعب المغرب ايش ولا كي اسكي اتصل غاينا الغرفنا اللي تيويت اللي تسودي يا ساوي اللي ديك شنو راه بالميم مقارديتو سيت 2000 بنكال سيدين بن عيسى راتني شبان نوان الشيخ ولا كي يرغن الصندوق نكي حتى سوليس والمنسير تيلان طيا ولكن اختين بيد نداغ اختو شكيتا تشراحت زوج اخت امريكا زوج اخت اللي غينا نطبخ داخ كراني موريكي غراتي فهميان على في طرقك وياني كصوب غيسنت يواد غيسنتي في ربما نصمد نوكان حتى غيكا هادي كأنه يسول فتمغت ليلان الخليج وري لي غوتات لي غوكدا نتاعتي موت قبل التليت مغطان اختنا تختم غير ما يزريني فكاسان لي رانياف كله الحركة الخارجية تمغت الخليج أتقع واحد تسنتن ولا خطاني دي سول الكيس دا في البوليزاريو ختان بالضبط وسخاي كان ناقول ميم يزمي كان دمنات وسخاي كان يقول ميم يزمي كان دمنات انا لكني السكان غير اللي غرا داخ جمعان العجاج يراك كيساوخين اروي السايقنوان عبد العزيز المراكشي نكني وريك راه لي وين اسمي نتا رزاشي التيلي ومارك اللي غيشكشو غير دغي اشخاص اللي غدا حتى ينغي محضر النص والمقر اللي حقاني الازرين غا اختبادو التمازيغت الذكرى اللي نضنا تعاود ناس والسنة غازينا الوقت اللي اختي 6 كيلو قاديرو كان الناس غي و الخبران ورصحين دارو بالدوكل باش غاي اللي سني غايقا الحال أكادير إلا كيس الوكيل يقاوى البنسير يسنا البنسير راه دار شنو يتقاو البنسير يسنا البنسير يزدار العوات حتى عرفنا كل نطيقها السنتاش الحيتي السنتا مازيغتي السنا مارك شكون البنسير نقول نضم زود خنيتا الحوز كلو تيكان نضم زود خنيتا يتنوزو ضاع نقول نضم السنا مارك ولكني غراي في السر غراي يشرح غرا الناس نشرح نتا الناس غادي الناس تسرتيتو تيسن السياسة
وغاد سنخت تا خت مازال تنكسايكا هاتا العوض تغرجيب نسقلب الطرنطا في نتاج دار فعلا الحاج اللي دار العوض تملا نربي فلاس نتا ريت تهضر الربا بارك ود نرمي الوقت اللي غرا السوسن تاسي تا العوض تاتصل ابراهيم مزمز تالونت بوبكر شلوك تالونت الروايس تالونت الرايسين تقانت السيرفيس الهدر طريق قليل مدنار دسن تهدر تهاهيت مقور من مجاهد الطرياس وانا داغيو دانش كدا يتما ديستما يستما ديتما ارتيكليزور نادر نزايز ولا مالكنس رسولك شمي المواضيع يضني رسولك شم يفكر بما يتلونا نجلسو مني غرد سولوي الرئيس الحسنات يدي باقشيشان حتى ديس نسخر المقار راضي توختنا الروايس يختنا ربي الحاج احمد الريح افلاس عفور بياتي تلاقي راسي يمكن الرواح يختسو لك مرة ديس تسكر على المقار تسكر على المقار ديال توختنا الروايس يختنا ربي غيدسر قدام ديال الحاج الحسن الفطواكيل كلو الروايش كل مدوكان غدكان كلو هزان داري كلو عزيغ دارسن حتى ولي موتيني غاتو تلقينو ورتيني وغاتكان تلقاني مدوكا حمل خط نور نقريه تنميرت.